عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 919. ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور بقى احتكار الثروة والسلطة طبعا، والإسراف في هذه الأموال التي يؤتى بها بالظلم، أموال سحت. وهذه الحلقة عن الرشيد، هارون الرشيد، اللي هو بقى مشهور جدا يعني كخليفة بقى، يعني بلغت الدولة العباسية فيه يعني في عصره أوج ازدهارها. الخليفة الرشيد الجانب الآخر بقى هو كان بيشتغل يعني نقول ايه بقى، واحد بياخد اتوات من الناس، يعني اذا غضب على واحد يصادره. وهو كان في واحد مشهور جنب الرشيد دايما، كان اسمه مسرور السياف، وده كان شغلته يقطع الرؤوس، والكل كان بيخاف منه. فمعنى ان واحد بقى يجي هات مسرور، يبقى نهاره مش فايت. ويمكن جايز نتعرض بقى لهذا الخليفة اللي هو الرشيد وغرامه بالنساء. كان عنده جواري قد كده، ومع ذلك ما كانتش تعجبه إلا الجارية التي يملكها غيره. وإذا كان حتى كانت يعني أي واحد عنده جارية حلوة تعجبه يقول له بيعها لي، وإلا طبعا هيقتله. وعنده أبو يوسف اللي هو القاضي بتاعه، ويحل للخليفة أنه يخش بها بنفس الليلة بدون عدة بدون أي حاجة. فبالتالي يعني هو كان بيستخدم سلطته في جمع الأموال، وفي سلطته بقى في المتعة الحسية بالزنا. مش كان بيعجبه اللي حواليه، كان متجوز كام واحدة من الحرائر، من ضمنهم زبيدة بنت عمه اللي هي أم الخليفة المأمون، واللي أنجبت له أم الخليفة الأمين زبيدة، والأخرى اللي أنجبت له المأمون، والأخرى اللي أنجبت له المؤتمن، وأولاد كثيرة إلى آخر، يعني نساء كثيرات. لكن هو كان عينه على من لا يملك. بالنسبة للأموال بقى، كان هنا رواية حلوة قوي. الرشيد بعت صالح إلى منصور بن زياد ويقول له: قد وجب عليك 10,000 درهم فاحملها إلي اليوم، فإن فعل إلى ما قبل غروب الشمس، وإلا فخذ رأسه. إذا ما جابش الفلوس دي النهاردة، إما تيجي بالفلوس النهاردة، إما تجيب لي رأسه وتيجي، مفيش فصال. فراح بقى صاحبنا صالح إلى منصور الغلبان ده. طبعا منصور ده مش غلبان ولا حاجة، منصور ده برضه حرامي، ما هم كلهم حرامية يابا، كلهم بيشتغلوا. الحرامي الكبير اللي هو الرشيد، والجماعة اللي حواليه حرامية، والرشيد بس إذا يعني ما عجبوش واحد يسلب أمواله وهكذا. فلما راح صالح ده راح للمنصور فقال ما منصور: ذهبت والله نفسي، والله ما أتمكن من 300,000 درهم. يعني إزاي بقى إن أنا أدفع 10,000 درهم وأنا مش عندي إلا 300,000 درهم؟ فإزاي يعني؟ فالمهم قال له: أنت عارف، لا إما كده لا إما أجيب راسك. فقال له: طب خلاص، بديني أروح البيت وأوصي، يعني أوصي بقى، يعني خلاص هيتقتل يعني. فلما دخل إلى أهل بيته ارتفع صياح الحريم والجواري، عنده حريم وعنده جواري، راجل يعني 100 100. وبعدين قال له: طب بقول لك إيه يا صالح، ما روح ليحيى بن خالد، لعل الله أن يأتي بالفرج على يده. فدخل هم الاتنين على يحيى وهو عمال بيعيط، يحيى بن خالد البرمكي.
فقال له يعني أنا المفروض إن أنا أدفع 10,000 درهم، يعني 10 مليون درهم، أعمل إيه؟ فيحيى طبعا كان راجل كريم، طبعا كل برضه فلوس يحيى وفلوس غيره كلها من الأموال السحت. فأطرق متفكرا اللي هو الأستاذ يحيى بن خالد المرمكي، ثم دعا جارية من جواره بتوع كم عندك من المال؟ فقالت 5,000 درهم، يعني 5 مليون. فراح ياخدهم منه وراح بعت لابن الفضل. انت قال له انا عرفت انت عايز تشتري ده ب 2,000 درهم، يعني 2 مليون. ابعت لي الفلوس دي. بعتها له. بعت لجعفر ابنه، جعفر ابن يحيى بن خالد، قال له ابعت لي 1000 درهم، مليون. بعت. وبعدين قال للخادم اللي هو على رأسي لأنه واقف وراه بيحرسه، قال لي ابعت لي كذا كذا من عندك. والمهم راح جاي جمع له الأموال كلها، لمها من الناس اللي حواليه وقال له خد يا عم فلوس روح وديها للرشيد. وبهذا أنقذ هذا الرجل. الرشيد يعني على طول بسيف ادفع ادفع. لكن كان بينفق الأموال دي ازاي؟ الرشيد يعني حكي له قصة عن واحد حائك خياط يعني، وكان عايز يتسلى فبعت للخياط، فالخياط قعد يتكلم مع الرشيد عجب الخياط وكلامه، فأمر له ب30,000 درهم. طبعا بعد الخياط ده بعد كده طبعا هيقفل الدكان بتاعه ويدوب عليه بقى يصرف خد بالك الدرهم في ايام الوقت يساوي كذا يعني. اسحاق الموصلي اللي هو كان متخصص في ان هم يشتري الجواري المغفلات او الساذجات اللي هم بنات تسريين كده حلوين مش عارفين حاجه، يبتدي يعلمهم الغناء والعزف ويعلمهم الفقه والادب والشعر وبتاع وكده يعني، وبعدين يبيعها بملايين للخليفه والجماعه اللي حواليه. وكان راجل بقى مشهور بموضوع الغناء وموضوع العزف الى اخره. وتوفى سنه 188 هجريه. خد من الرشيد يعني وجد له التركه بتاعته 24 مليون درهم. ده الراجل المغنواتي اللي هو بيشتغل في الجواري. طبعا الفلوس دي كلها جايه منين؟ جايه من الرشيد. والرشيد جاب الفلوس دي منين؟ من عرق الناس الغلابه، اجدادنا الغلابه. في واحد شاعر اسمه سلم الخاسر متوفى 186، قال لك ان هو لما مات اصاب من مدائح الملوك بس 100,000 درهم، وخد من الخليفة المهدي 100,000 درهم على قصيدة. وفي الرشيد منح الرشيد بقصيدة فاداله الرشيد 100,000 درهم. وزبيدة اللي مرات الرشيد ملت فاه درا، يعني ملت حنكه درر جواهر، فباع الدرر دي ب20,000 دينار. ومات سلم الخاسر ده في ايام الرشيد وعنده بقى الايه كل الالاف ديت من ضمنها 36,000 دينار. الرشيد قدم من الري، من منطقة الري، وراح منطقة الري الرقة في الشام، وكان عنده بقى مراته أم جعفر فبات عندها وأمر لها من الغد ب6,000 درهم وتخوط من الوشي وسلال من الزعفران وطرائف مما أهداه إليه علي بن عيسى بن مهان. الأستاذ علي بن عيسى بن مهان كان هو الوالي على المناطق اللي هي ديت في فارس، وادى حاجات كتيرة جدا للرشيد لما الرشيد راح له. فالرشيد راح متنازل عن كل الحاجات دي عشان خاطر بات ليلة عند ست أم جعفر مراته. 6,000 درهم يعني 6 مليون. تخوت يعني أثاث من الوشي
وسبال من الزعفران. الزعفران ده غالي جدا على فكرة على حسب ما اسمع يعني، إلى آخره. هنا قصة مضحكة جدا. يعني دايما أقول لك يعني مهما تعمل لمراتك على أي حاجة غلطة تقول لك أنت عملت لي إيه؟ أنا شفت منك إيه؟ ده حصلت مع رشيد مع زوجته أم الأمين اللي هي الست زبيدة بنت عم. بيقول لك خرج الرجل، خرج أمير المؤمنين رشيد من عند زبيدة وقد تغدى عندها ونام وهو يضحك، فراوي بيقول له قد سرني سرور أمير المؤمنين، ما أضحكك؟ قال لك ما أضحك إلا تعجبا من هذه المرأة. أكلت عندها ونمت فسمعت رنة فقلت ما هذه؟ قالوا 300,000 دينار وردت من مصر. يعني صحي قال لك في فلوس بقى بتيجي وتنحط، فلوس بقى تشتغل. ايه في ايه؟ قال ده 300,000 دينار لسه جاي من مصر. طبعا الوالي اللي على مصر تبع الرشيد عشان خاطر يبعت 300 دول يبقى معناها ان هو نهب من المصريين اضعافهم. لكن اهم شيء الفلوس راحت الى بيت الرشيد وهو كان نايم وبيتغدى عند ست زبيده. فست زبيده قالت له هبها لي يا ابن عم، هو ابن عمها. قالت له ادهم لي يا ابن عمي 300,000 دينار. فقال خدوهم يا بنت عمي. ولسه قاعدين مع بعض اتخانقوا مع بعض، فقالت له اي خير رايته منك؟ انا خدت منك ايه؟ الرشيد لما مات كان في بيت المال، مش فلوسه يعني، في بيت المال اللي هو للصرف على الدولة، ولا توفى في بيت المال 900,000 ونيف، يعني 900 مليون دينار. وذكر بعض المؤرخين أنه خلف ما لم يخلفه أحد من الملوك من العين اللي هو الذهب والورق اللي هو الفضة والجوهر والدواب والأثاث، سوى طبعا الضياع. الضياع أكثر من 100 مليون دينار. دي كلها يا بابا جايه منين؟ من أجدادنا الغلابة. مال سحت واكتنزه الخليفة يفرقه بسرف وبسفه على هذا وذاك، كفران بالنعمة. الذين جاءوا من بعد الرشيد وحتى الآن ينهبون الأموال ويقدسونها ويهربونها وكأن شيئا لم يكن وبراءة الأطفال في عينيه، وتعجبون من سقم صحتي هي العجب. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العزيز القرآني وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.